صباح الخير عليكم، السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة المهندس المعماري. هنا راني تقدر تقول quartier d'affaires تاع ميلانو. راح نفواياجي، راح نروح لفرنسا، وفجأة قابلني هذا الوحش. تحفة معمارية هذه، سونترال يعيطولها سونترال تاع ميلان، gare ferroviaire. شوف شحال كبيرة، شوف على حساب style، الله أعلم، تبان جهة les années 40. نقدروا نقولوا المعمار الفاشي على حسب style هذايا. شوفوها من الداخل ونكسرو. شوف les détails. شعره طاح لي portable. تسمع من داخلي حاجة أخرى.